Coucou mes amis, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم غادي نديرو جيل في رجلينا بالشابلون. تبعوا معايا حتى الاخر باش تشوفوا جميع الخطوات. كيف ما كتشوفوا ميزامي كناخدو لا بونسوز باش نبردو الضفر اللي غنديرو فوق منه جيل. راه جيل ديال اليدين بحال ديال الرجلين تا هو خاصو تبرد مزيان الضفر باش نحطو جيل يلصق. انا درت لا بونسوز في رجليا بويسكو الرجلين ديما لي زون كيكونوا قاصحين. دو بريفيرونس لا بونسوز حسن اولا داك المبرد الغليظ. من بعد ما بردتهم كنحيد لا بوسيير بلا بروس ديالي. انا هنايا درت القطن فيه الكحول باش كنمسح. منها كنمسح الغبره، منها كنعقم رجليا كندير لهم لاكول باسكو انا حيدت لهم لا كيتيكول، حيدت لهم درت لهم ديجا بيديكور. عاد باش غندير لهم درت لهم جيل. غنديروا باسكوت ديجا فيها البرايمر، كنديروا باسكوت على الضفيرات ديالنا كاملين وكنحاولوا ما نقيسوش لا كيتيكول، غير الضفر ديالنا هو اللي نديروا ليه لا باز. فوالا كيف ما كتشوفوا راه لا باز ديجا تقدروا تشوفوا برايمر بوحدو ولا باز بوحدو. هاد لا باز عندي انا مخلطه فيها برايمر اي باز كوت. بعد ما تنشف لينا كتاليزا 60 سكوند كناخذوا الشابلون وكنديروه في الضفر الكبير. فوالا كنلصقوا بهذه الطريقه وكنشدوا جنيبات كنلصقوهم باش ندير الطول اللي بغيت. انا الشابلو غادي نديرو غير في الضفر الكبير. الضفيرات الصغار ما نحتاج لهم الشابلو، غنديرهم غير بيديا بجيل. فوالا كناخذ اون بتيت بول كنديروها الوسط، تنديروها الوسط باش كنشدوا الابار كنجيو كنحطوا جيل. الوغ ا غوش ا دغوات كنيطاليو ا غوش ا دغوات. فوالا حتى كنوصلوا لا لونغور اللي بغينا. ديجا الشابلون كيف ما كتشوفوا راه فيه القياسات اللي بغيتيو. انايا درت واحد الشرطه اللي بغيت على الطريقه هذه. كيف ما قلت لكم الشابلون ما غاديش نديرو في الطفيرات الصغار باسكو انا عندي ديجا ضفراني، غادي غير ندير ليهم جيل نطولهم غير على حساب الضفر ديالي. غادي ندير جيل. من بعد ما نتكاتاليزا 60 سكوند غادي نبردو. فوالا كيف ما كتشوفوا هنا باقي ما مبرودش. غناخذ لا ليم وغادي ندير ليه لا فورم اللي غادي تجي مع رجليا. فوالا بهاد الطريقه البنات كنبردوهم كاملين حتى كنقادو لا فورم. لي في هنا كيف ما كتشوفوا هنا درت فيرني سيمي بيرمانون. هنايا درت توب كوت فوق الفيرني باش تنشف ليا. من بعد غادي ندير لكم يعني حلقه خاصه على كيفاش كنديروا سيمي بيرمانون بكاع لي زيتاب. فهنايا في هذا الفيديو ما يمكنش لي انني غادي ندير كلشي. هنا درت غير جيل. من بعد ما درت الفيرني غندير الفرانش هنايا غير وريتكم بطريقه يعني كلاسيكيه ديال الدار. تقدر ديريها غير بصبعك، انا كنديرها بالبانسو. راه عندي الماتريال مي انا بغيت نوريكم طريقه اسهل انك تقدر ديري صبعك فيه الفيرني بيضاء وكتطراسي الفرانش. فوالا كتنقي الجناب. هنايا كدير لا فينيسيون. انا هنايا درت الفينيسيون بالباطوني غير انا وريتكم بطريقه يعني كلاسيكيه. غنوريكم طريقه اخرى كيفاش كديروا بالشيته ديال الصباغه حتى هي. فوالا بهذه الطريقه هذه فرانش تتلعبوا بها كيف ما بغيتوا. انايا صراحه درتها بالبانسو، نتوما تقدروا ديروها غير بيديكم اولا بالشيته ديال الصباغه. بهذه الطريقه وتقدروا ديروها ما عجبتكمش تمسحوها وتعاودوا. هذا هو الزوين في السيمي بيرمانون، ما يقدر تمسحها بلا ديسولفون بحق ما تكونش ناشفه. اي فوالا لي في انا هنايا باقي غادي ندير لا فينيسيون. كديروا 60 سكوند في لا لامب يو في. من بعد ما نشفنا سيمي بيرمانون ديالنا
فوالا الشكل النهائي كيجيو زوينين، كيجيو نقيين في هذا الصيف هذا. الوغ كنتمنى ان تكونوا فهمتوا، واللي ما فهمتوش شي حاجه تقدروا تقولوا لي بيان سور في لي كومونتير. et à la prochaine, au revoir.